مرحبا، وكيف الحال؟ إذا وزنك زايد وبطنك بارز وقاسي ومشدود باستمرار، ولما توقفي قدام المراية وتشفطيه بضل في مناطق من البطن بارزة ما بتتحرك ولا بتغوص، أو محيط خصرك صاير أكثر من 102 سنتي ومحيط خصرك أنت عم يتجاوز ال 88، بالإضافة مع جوع مستمر وشهية مفتوحة على الحلو والأكلات السريعة، فهي رسالة بتدل على تراكم أخطر أنواع الدهون في الجسم. الدهون الحشوية المنتشرة في مناطق البطن الداخلية بين الأعضاء، هاي الدهون المدمرة للصحة واللي رح نتعلم اليوم كيف نتخلص منها ببروتوكول 30 يوم لحرق الدهون الحشوية. هاي الدهون اللي ممكن تتعرف إنها وتعرف إنها موجودة عندك بطريقة بسيطة وإنت في بيتك. فبتجيب متر وقيس محيط خصرك واقسمه على طولك، وإذا كان هذه النسبة أكثر من 0.5 فعندك دهون حشوية ضاغطة على كل أعضائك، وهاي اللي بتسبب ضيق نفسك بالليل ومقاومة الأنسولين عندك وارتفاع الكوليسترول ودهنيات الدم. الدهون الحشوية هي واحدة من 3 أنواع من الدهون الموجودة في جسمك. نوع منحبه لأنه نشيط مليان ميتوكوندريا والمسؤول عن حرق الطاقة وبنتج حرارة بتخلي اللي عندهم هاي الدهون ما يحس بالبرد، وموجودة هاي الدهون عند الرضع والناس اللي عايشة بمناطق باردة، بالإضافة للأشخاص النحاف والأصحاء والرياضيين. اسم هاي الدهون الدهون البنية. أما النوع الثاني من الدهون هي دهون بيضاء مسالمة كسولة بتزيد كميتها مع زيادة وزنك، وموجودة تحت الجلد بتقدر تقرصها بأصابع إيديك، وبنسميها دهون سطحية. لكن أسوأ هذه الدهون هي الدهون الحشوية، فهي نوع غدار من الدهون بتنتشر حوالين الأعضاء بين الكبد والبنكرياس والكلى والأمعاء، وبتتخبى تحت العضلات. عشان هيك ما بنقدر نوصلها حتى بعمليات شفط الدهون. المحاولة لحتى نوصل إلها جراحياً في خطر كبير على الأعضاء المحيطة فيها والأوعية الدموية اللي بتغذيها. هاي الدهون الحشوية خطيرة لأنها بتصنع مركبات بتزيد الالتهابات، اسم هاي المركبات أديبوكاينيز. أضف إلى ذلك أنه هذه الدهون فيها خلل في فك الجينات الوراثية داخلها والمسؤولة عن تنظيم حساسية الأنسولين وحرق الدهون موجودة فيها، الإشي اللي بيخلي التخلص منها صعب جدا بدون بروتوكول غذائي ونمط صحي يستهدفها. الأخطر من هيك أنه قربها من الكبد بيخلي وصول الدهون منها للكبد والمركبات الالتهابية اللي بتنتجها الدهون هاي الحشوية مباشر وسريع للكبد جدا، فهذه المركبات الضارة توصل للكبد من خلال الدورة البابية الكبدية عن طريق البورتال فين، الوعاء الناقل المسؤول عن نقل الدم مباشرة من الجهاز الهضمي والأمعاء إلى الكبد. يعني الكبد بيكون تحت قصف مستمر من الأحماض الدهنية الحرة والسكريات والسموم اللي بناكلها، بالإضافة إلى السيتوكاينات الالتهابية اللي بتفرزها هاي الدهون الحشوية العميقة. هذا التعرض الدائم بيخلي الكبد يغرق بالدهون اللي بتتراكم جواته، فبصير عندنا حالة بنسميها الكبد الدهني، وهي الحالة هي أهم أسباب مقاومة الأنسولين بالكبد والجسم ككل. أول إشي لازم تعمله حتى تتخلص من دهون البطن الحشوية ببروتوكول 30 يوم هو إنك تغير نمط أكلك لحتى تجبر هاي الدهون المشوهة إنها تذوب. فجينات هاي الدهون الخربانة بتقلل حساسية الأنسولين وبتمنع حرق الدهون الموجودة فيها، فلازم إنك تجبرها بإنك تعمل أول وأهم خطوة، وهي قطع سكر الفركتوز والسكر الأبيض اللي بيحتوي عليه، لأنه الكبد هو العضو الوحيد اللي بيقدر يتعامل مع سكر الفركتوز، وإذا زاد عن حده بتحول فوراً لدهون بتسد الكبد نفسه بتتراكم في منطقة بطنك، وبصير ببطئ نقل الأكل الممتص من الأمعاء للكبد، فبيبدأ تراكم الأكل الزايد على شكل دهون حشوية في منطقة البطن بين الأعضاء. الشغلة الثانية إقطاع مصادر النشويات اللي بتوقف الحرق بسبب رفع الأنسولين اللي لما يرتفع بتوقف كل هرمونات الجسم لحرق الدهون، وأهمها هرمون النمو. إضافة إنه أنت لازم تركز على إنك تاكل أكل غني بالألياف الذائبة بالماء والكلوروفيل والمركبات النباتية الكبريتية مثل السلفورفان والموجودة في الخضار الصليبية زي البروكلي والخس والزهرة والسبانخ وحتى الجرجير. هاي المركبات الكبريتية السلفورفان بتدعم حرق دهون الكبد من خلال مساعدته على إفراز أنزيمات بتنظف السموم اللي بتفرز الدهون الحشوية. أما الألياف اللي موجودة في هاي الخضار بتشتغل زي المصفاية، بتمنع امتصاص جزء من السكريات بالأمعاء قبل ما تروح للدورة البابية البورتال فين وتضغط على الكبد عندك. أما النقطة الثانية فهي استخدام أعشاب بتحرق دهون البطن الحشوية. ففي أعشاب بتحفز بطبيعتها تسريع حرق دهون الخصر والكبد. رح نحكي عن 4 فعالين منهم. الأولى
هي الكمون، اللي يعتبر محفز حيوي لرفع سرعة حرق الطاقة والأيض من خلال تنشيطه لإنتاج الجسم للحرارة. بوجه خسارة الدهون باتجاه دهون البطن الحشوية بسبب مضادات الأكسدة القوية اللي بتميزه واللي بنسميها الكومن الديهايد. مضادات الأكسدة يا صديقي مش بس بتقلل الالتهاب اللي بيزيد من تراكم الدهون الحشوية، وكمان بيزيد حساسية الإنسولين، فبتصير الخلايا تستجيب للإنسولين فبيقل تركيزه بالدم حتى يعطي مفعوله، وبصير عشان هيك سهل تحويل الجسم لحالة الحرق الدهون الكيتونية. وأول ما بنحرق جوا الجسم لما تقل مقاومة الإنسولين هي المخزونات العميقة للدهون القريبة من الكبد واللي بنسميها الدهون الحشوية. عشان هيك كون حريص إنك تضيف الكمون لمعظم طبخاتك، الفول والحمص والشربات. ونصيحة، جربوا على شكل شاي مع الليمون، بيطلع طعمه رائع وزاكي. أما العشبة الثانية لليوم فهي أكيد عشبة أو جذر الزنجبيل، اللي برضه بيقلل الالتهابات في الكبد والدهون الحشوية، وبيقلل مقاومة الإنسولين بفعل مضاد الأكسدة ومادة الجنجرول الفعالة اللي فيه. وكمان بيشتغل الزنجبيل زي الكمون كمعامل حراري، بيرفع درجة حرارة الجسم وبيحسن عملية الأيض. أما النبتة الثالثة فهي القرفة، اللي بتنزل مستويات سكر الدم، وهذا مهم لأنه لما سكرك يكون مستقر جسمك بوقف يخزن الجلوكوز الزايد على شكل دهون في البطن، وبتبطل تحس بنوبات الجوع القاتلة اللي بتخليك تشتهي السكر طول الوقت. لكن أكثر الأعشاب ذكراً بقدرتها على تقليل الدهون الحشوية في الجسم بلا منازع هي الشاي الأخضر. فالشاي الأخضر بيعمل بفعالية على تنشيط أنزيمات بتكسر الدهون في منطقة البطن وبيرفع معدل الأيض الأساسي. فشرب كل هاي المشروبات أو الأعشاب بشكل يومي بيساعدك إنك تكبح الشهية وتقلل عناد الدهون الحشوية، خصوصاً إذا شربت المشروبات الحارقة للدهون البطن بوقتها الصحيح اللي رح نحكيها كمان شوي. لكن هاي الأعشاب مو سحر إذا أكلك غلط، عشان هيك من الضروري تركز على إنك تاكل أكل طبيعي غني بالبروتين، ويوصل لحوالي 25 ل 30% من إجمالي السعرات، بس يكون من مصادر طبيعية زي اللحم الحمراء سواء كانت غنم أو بقر، بالإضافة للحوم الدجاج والأسماك، بالإضافة للبيض اللي يعتبر أفضل أنواع البروتينات. فالبروتينات بتتميز إنها بتحتاج لطاقة أكبر لهضمها بسبب تأثيرها الحراري المرتفع، يعني جسمك بيستهلك طاقة أعلى لهضمها وامتصاصها، وكمان بيقلل الرغبة في تناول الأكل بنسبة 50 ل 60%، وبزيد من معدل الأيض اليومي بمقدار 80 إلى 100 سعرة حرارية. لكن أحسن شيء بتعمله هو إنك تدمج بين رفعك للبروتين وتقليل النشويات بحمية كيتونية قليلة النشويات وممارسة الصيام المتقطع اللي بيقلل الإنسولين ومقاومته، بالإضافة إلى تقليل الالتهابات. فإذا عندك زيادة في الوزن ومقاومة إنسولين أو حتى سكري، ضروري أنك تعمل حميتك بطريقة صحيحة بدون إسراف أو نقص في البروتينات والدهون الصحية. انضم في عيادتنا حتى نساعدك توصل للشفاء من السكري والسمنة، تخسر وزنك. إحنا معك خطوة بخطوة لتخوض هاي التجربة لحالك. عيادتنا معك بكل مكان لحتى نساعدك ترجع صحتك وشبابك بأمان وبطريقة سهلة وسريعة وفعالة. رقم واتساب العيادة موجود هون ومثبت بالتعليقات وكمان بصندوق الوصف، فأهلا وسهلا فيك معنا. وهون وصلنا للمشروبات الأفضل لتسريع حرق الدهون الحشوية. فعنا اليوم مشروبين. الأول هو مشروب الليمون مع خل التفاح مع الزنجبيل. هذا المزيج هو الأكثر شهرة لتقليل محيط الخصر ودعم خسارة الوزن. خل التفاح مع الليمون بيشتغلوا على خفض المؤشر الجلايسيمي للأكل، يعني بيقللوا قدرة الأمعاء على امتصاص الجلوكوز النشويات اللي في الأكل اللي مناكله، وبالتالي بيمنعوا الإنسولين يرتفع ويطير بطريقة سريعة، وبيسبب تحويل السكر لدهون بتختزن جوا خصرك إذا تم الارتفاع بسرعة. أما الزنجبيل هون هو المحرك الحراري. شو يعني؟ هو اللي بيرفع حرارة جسمك الداخلية، فبيرفع الأيض وبيجبر الخلايا تطلع طاقة المختزنة جواتها. أما إذا بدنا نحكي عن الفيتامين سي الموجود في الليمون فهو مضاد أكسدة قوي، بالإضافة لمضاد أكسدة الموجود في الزنجبيل، بيخفضوا اثنيناتهم الالتهابات. لكن حتى تستفيد من هذا المشروب لحد الأقصى خذوا دايما صباحا على الريق وقبل كل وجبة بنصف ساعة. إذا بنحكي عن المشروب الثاني لليوم فهو الشاي الأخضر المحلى بالقرفة. هدول الثنائي بيرمموا الجسم. الشاي الأخضر مليان بمادة فعالة اسمها EGCG اللي بتساعد على حرق الدهون الحشوية العميقة وبتزيد تأكسدها. القرفة بتقلل مرار الشاي الأخضر وبتحليه بسكر طبيعي ما بيرفع السكر
بل بالعكس هو بينزل قراءات السكر بالدم وبيخلي جسمك حساس للأنسولين. فبدل ما السكر يروح يتخزن بين الأعضاء وفي الكبد وكرشك بصير يروح على العضلات كمصدر الطاقة، لا ودهونك بتنحرق. حتى تستفيد من هذا المشروب اللي هو الشاي وما يقل من امتصاص الحديد مع الوجبات، فكل بساطة خذه بعد الوجبات بساعتين إلى 3. أما النقطة الرابعة لليوم فهي أنك تقلل التوتر والكورتيزول والإجهاد. فما بنفع تقلل دهون بطنك الحشوية إذا التوتر عندك مرتفع باستمرار. فخلايا الدهون الحشوية في منطقة البطن عندها مستقبلات كورتيزول أنشط بضعفين ل4 مرات مقارنة بدهون البطن السطحية في الجسم. هذا يعني أنه إذا عندك توتر فأنت بتحفز تراكم أي دهون بتتصنع جديدة في منطقة البطن الحشوية لأنها أقرب من الكبد وبتحتوي على مستقبلات كورتيزول أنشط. عشان هيك لازم تقلل التوتر، وممكن هذا من خلال أنك تاخذ مغنيسيوم جليسينات 200 ل 400 ملغ مساء قبل ما تنام، وتبعد عن مصادر التوتر زي أخبار الحروب اللي ما بتخلص والناس السلبيين. كون حريص على الاختلاء بنفسك والتأمل والصلاة بخشوع. لكن من أهم طرق تقليل التوتر على الإطلاق هي المشي تحت أشعة الشمس المباشرة اللي بتهدي أعصابك. فكل من الرياضة بشكل عام والأشعة الشمسية بشكل خاص بيحفزوا إفراز هرمونات الراحة والمسكن الطبيعي اللي في الجسم، اندورفين اللي هو المورفين الطبيعي اللي بصنعه جسمك. عشان هيك امشي 30 دقيقة يوميا حتى تصير أكثر قدرة على التعامل مع الضغوط وتنحف من منطقة خصرك وتحديدا دهونك الحشوية. أما النقطة الخامسة لليوم فهي إذابة الدهون الحشوية من خلال النوم العميق ليلاً بدون سهر. لما تنام بكير وتدخل بالنوم العميق جسمك ببلش محرقة ليلية بطلها هرمون النمو. هذا الهرمون هو هرمون بناء العضلات والحارق الأول للدهون العميقة عندك، واللي بينفرز بأعلى مستوياته وانت غرقان بنومك. بنفس الوقت النوم بنظف دماغك من السموم وبيحسن أدائه في إنتاج هرمون السيروتونين هرمون السعادة. هرمون السعادة مش بس بيحميك من الاكتئاب وبيزيد سعادتك وفرحك، هو كمان بيقلل من تأثير هرمون الجوع الجريلين اللي عادة بيرتفع وانت نايم حتى يحفز هرمون النمو. عشان هيك هو كمان بيحسسك بالشبع والرضا تاني يوم لما بتصحى. ولأنه نومك العميق بيزيد من شبعك فأنت بتقدر تصوم أكتر وبتعمل صيام متقطع أطول، الإشي اللي بيقلل مقاومة الإنسولين بدك أكتر. عشان هيك كون حريص إنك تنام منيح، اللي حيساعدك إنك تصوم متقطع من 16 إلى 18 ساعة في اليوم، وبالتالي بتزيد من تقليل مقاومة الإنسولين. حاول إنك تاكل وجبتين بدون سناكات، وحاول إنك تخلص آخر وجبة وتتوقف عن الأكل قبل الساعة 8 مساء حتى تكون بطنك فاضية لما تنام الساعة 11 بالليل. تعرف إنه النوم هو الميزان لهرمونين 2 عندك، الأول الجريلين هرمون الجوع، والثاني هو هرمون الشبع الليبتين. فنومك الجيد بيرفع هرمون الليبتين تبع الشبع وبيخفض هرمون الجوع الجريلين تاني يوم لما بتصحى، وهيك تصحى مسيطر على شهيتك شبعان. بالمقابل السهر هو العدو الأكبر لصحتك والمسبب لزيادة وزنك، لأنه بيرفع الكورتيزول هرمون التوتر. هذا الهرمون هو السبب لكرشك الحالي في منطقة البطن اللي بيعطي أوامر مباشرة للجسم يخزن دهون بمنطقة البطن الحشوية مهما عملت حمية. وهون وصلنا للنقطة السادسة وهي ممارسة الرياضة، وعلى مقدمتها المشي السريع يومياً. بكون حريص إنك تمشي من 7 إلى 10,000 خطوة باليوم، ولما تعمل رياضة اعمل 90 دقيقة على الأقل 3 إلى 4 مرات في الأسبوع. فجسمك بالنص ساعة الأولى ما بيحرق إلا سكر، بالنص ساعة الثانية بيحرق شوية دهون اللي هي 20%، ولكن بالنص ساعة الثالثة بيحرق 100% من السعرات اللي بيتم حرقها أثناء التمرين من دهونك المحيطة بعضلاتك ودهونك الحشوية المحيطة في الكبد. بس أفضل أنواع التمارين هي تمارين الكارديو اللي أعطتك إياها في حلقة تمارين بعد 40. فاكبس على الفيديو اللي هون لحتى تعرف هاي التمارين 10 وكيف ومتى تتمرنها حتى تضاعف سرعة وخسارة الدهون في منطقة البطن وتقوي عضلات الكور وتنحت الأرداف وتقوي عضلات الفخذ والجلوتس. ولكن قبل ما نروح تذكر إنك مش لحالك، في كتير ناس بيهموك عندهم نفس هدفك، يخفضوا وزنهم يتخلصوا من دهون كرشهم الحشوية. لا تكون بخيل وبعت لهم هاي الحلقة واكسب أجرهم. بشوفك في الحلقات القادمة وبأمان الله، مع السلامة، باي.